يعني هو في النهايه انا كنت قاعد اشرح حق الطلبه انه هو نطالع شنو الخطر وشنو الاخطر. شنو يدور ببالي؟ يدور ببالي كلامي مع العيال، كلامي مع الأهل، يدور ببالي إن يعني ما بي أنا أكون السبب أو إني أكون قصرت في شيء فأكون السبب في خلينا نقول فقدان المريض لحياته. فتجد ان انت تضحي بوقتك فيصير وقتك ملك، تضحي بمواعيدك بالتزاماتك الخارجيه. قد كنت عندك التزام والله معزوم على العشاء اليوم، بس انت الحين الساعه 11 بالليل بعدك ما تركت المستشفى، ما كنت مخطط يعني، خاصه ان انا ما كنت خفاره والحالة أو أهل المريض طلبوني أنا بالاسم وما بغيت إن أنا أردهم. هم هذا شيء ثاني، إن طلبوك بالاسم فأنت لازم تكون عند حسن ظنهم. مسؤولية. ليش تعتقد نصعد فراش المريض بعد العملية؟ عشان يزيد رجوع الدم. هو مصعدينه كذي ولا؟ لا الفراش ينكسر فاحنا الظهر مصعدينه. يا سلام، برافو، شيء له علاقة بالتنفس. يلا عشان حاطين له السوس يعني لا فنتليشن از بيتر لما هم لا لما يهدون. هم لا، نتمنى انه يصير شيء we would love to reduce something from happening. نبي نقلل حدوث شيء. اختناق. ليش يصير عندها اختناق؟ الدكتور ميثم قاعد يعطيكم هنت. ليش ممكن يصير عندك اختناق وانت نايم؟ لان الايرويز كولابس. يعني اوكي، فشنو نبي نقلل؟ البريشر داخل. لا نبي نقلل كلمه. يعني الحين انت الحين لما جيت تشرب شيء وانت نايم، لا تشرب، اصعد قوم علشان ما تغص، عشان ما تغص ما تشرق. ف we want to reduce aspiration. صح؟ اي سكريشن موجود ما نبي انه هو يغص فيه، فنحط راسه فوق عشان السكريشن ما يطلع، مال الجاستريك ريفلكس والامور هذه. يلا
انا جاي احاكيك. يلا تعالي. يلا ابي اقعد وياك. قاعدي. بنقعد نسولف. اعطيناها ادويه على اساس تساعد على التجلط، وبالرغم من هذا استمر الجسم في انه هو ينز يطلع دم. زين، التفكير اللي في بالي يكون انه ممكن شيء جراحي، ممكن في غرزه مو محطوطه، ممكن زراعه فلت، ايا كان. فجينا وفتحنا الصدر مره ثانيه البارحه بالليل، وشيكنا على الزراعات وعلى الاماكن كلها، لوجدنا ان كل شيء تمام، بس كل الجسم او كل اماكن الجروح قاعده تنز دم. ليش قاعده تنز دم؟ لان هي كانت ماخذه يوم اللي دواء سيوله، يعني هو خاصه النوع اللي ماخذته جدا قوي. يعني احنا عاده ما نحب نسوي العمليه اذا المريض ماخذ هذا النوع تحديدا من الدواء اللي هو قبل كم يوم، لان هي اوريدي داشه بالليل، كان قالوا لها ما تاخذها قصدي. مهم اذا بيسوي لها دعامه، مفيد حق الدعامه. اوكي، فهمتي علي؟ وخاصه ان هي عندها دعامات مسكره ومش عارف ايش، فهذا الدواء مفيد لهم. انزين، يوم لقينا ان عندها تسكيرات شديده في المنابع الرئيسيه حق الشرايين، كان الحين التفكير انه هل نسوي العمليه ونقبل الريسك او الخطوره مالت النزيف، او نأخر العمليه الى بعدين. درجه التسكيرات اللي عندها من كثر ما هي شديده وتخرع، انا خفت الصراحه ان احنا ناجلها وايد، فسوينا لها العمليه على طول. وندري ان هي راح يصير عندها، فاحنا كنا مجهزين صفائح، مجهزين اكياس دم زياده عن الطبيعي. الطبيعي 4، احنا ما طالب لها 8 مثلا. الصفائح احنا ناخذ 6، مجهزين لها 24. يعني فوايد ماخذين احتياطاتنا، لان ندري انه ممكن يصير عندها نزيف، وفعلا ما خاب ظننا صار عندها النزيف. فاضطريت امس ان انا افتح وما اسكر الجرح، فما زال الحين صدرها مفتوح. الدواء هذا مفعوله يقل وايد بعد 3 أيام من العمليه. هي ما زالت قاعد تطلع، بس طبعا امس كانت تطلع تقريبا 3/4 اللتر بالساعه، الحين قاعد تطلع يمكن 100 بالساعه. فنزلنا من 750 الى 100، وهذا نزول جيد. انزين، فمتى يخلص مفعوله؟ 3 أيام. هي ماخذته اول امس، فمن اول امس لامس هذا يوم، لليوم 2 لباكر يكون مفعوله، يعني تقريبا اختفى. فليه باكر الصبح يعني على الساعه 9 شيء كذي راح نغسل الصدر مره ثانيه ونصك الجرح. الحمد لله نطرنا فترة من ذاك اليوم اللي تكلمنا، نطرنا يومين اتوقع. ما متى تكلمنا ذاك اليوم؟ نطرنا يومين، واخذنا المريض لغرفة العمليات، نظفنا الجرح ونظفنا حوالين القلب وحوالين الرئة وغسلنا كل شيء، وبعدين سكرنا العظم والجرح. طالما الحين احنا سكرنا العمليه، انتقلنا الى مرحله جديده اللي هي مرحله العنايه المركزه، بس تحت تاثير البنج العام. ممكن خلال 12 ساعه القادمه يصحون المريض ويوقفون عنا البنج. في كثير من الأحيان لما الجراح يسوي عملية خطرة صعبة، ممكن
أن تواجهه صعوبات وممكن أن تحدث للمريض مضاعفات. شخصياً أنا أعتقد أن أفضل طريقة لأن الواحد يتعامل مع هذا الموضوع أنه يكون صادق مع المريض أو مع أهل المريض. تقول له سوينا كذي ولكن للأسف صار كذي. مريضنا أو حالتنا هذه بعد العملية بالفعل مثل ما توقعنا حاشا نزيف شديد شديد شديد. النزيف الشديد للأشخاص اللي قاعد تاخذ مسيلات الدم يكون، وأنا هذا مشبهه مثل الإسفنجة، إذا نعصر الإسفنجة الماء يطلع من كل مكان، ونفس الشيء الجسم إذا كان فيه كميات كبيرة من المسيلات فالدم ينز من الأعضاء ومن الأنسجة اللي احنا قاصين فيها ومسوين فيها العملية. زين، شنو أقدر أسوي؟ ما أقدر أسوي شيء، ما نقدر إلا أن احنا نعوض النزيف اللي قاعد يصير ونتأمل أن مفعول الأدوية هذا يخف مع الوقت ومع الأشياء الأدوية اللي نعطيها المساعدة على التجلط لين أن النزيف يوقف. في هذه الحالة بالذات كانت نسبة النزيف شديدة لدرجة أن أنا اضطريت أني أترك صدر المريض مفتوح لمدة 3 أيام بعد العملية. احنا في البداية سكرناه بس حصل نزيف نزيف نزيف، فتحت. بعد ما شفت داخل العملية أن بالرغم من محاولاتنا لإيقاف النزيف ما في إيقاف، خليت الصدر مفتوح. طبعا هذا شيء غير طبيعي، ما يحدث بصورة دورية وبشكل روتيني، ويعتبر أحد المضاعفات للعملية. الطريقة للتعامل معها الصدق، إطلاع أهل المريض على اللي صاير، إبقائهم على قولتهم in the loop بالإنجليزي، إن أخليهم مطلعين على شو اللي قاعد يدور في بالي، ليش سويت كذي، شنو راح أسوي بالخطوة الجاية، ومتى راح أسكر مثلا الصدر. والحمد لله الأهل كانوا متقبلين، خاصة إذا أنت كل فترة وفترة تبقيهم على علم. والحمد لله كل اللي كانوا موجودين بعد العملية طلعوا، ومن ضمنهم الحالة هذه المعقدة. واليوم شفنا المريض في العيادة الخارجية والأمور الحمد لله مستقرة. إن شاء الله لا تحرم. يلا سلام عليكم، شرفتونا، مع السلامة.